السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي، أهلا وسهلا بكم. معكم دكتور أحمد معوض، ومكملين مع بعض في سلسلة حل أسئلة كتاب المعاصر للصف الأول الثانوي لغات. وهنحل النهاردة الموديل إكزام على Chapter 3 Force and Motion Momentum Newton's Second Law. أول سؤال معانا، بسم الله الرحمن الرحيم. The graph that represents the relation between the momentum of a body and its velocity is. والله لما اجي اتكلم على المومنتم والفيلوسيتي هقول P equal mv، ومنها يبقى المفروض ال P وال V direct related، والسلوب بتاعي او الكونستانت بتاعي هو الماس، فيبقى كده نمبر B. A body of mass 40 kilogram is placed on the surface of the moon, then its weight on the surface of the earth is. والله أنا دلوقتي لما أجي أتكلم على الماس المفروض إن هي 40 كيلو جرام. طيب الويت بيعتمد على الجرافيتي، فهو الماس بتاعته على المون أو على الإيرث هتفضل نفس الماس، لكن الويت هو اللي هيختلف. طب هو دلوقتي عايز weight on earth surface، يبقى أنا كده هعتمد على الويت، يبقى هعتمد على الجرافيتي بتاعت الإيرث ولا بتاعت المون؟ أنا عايز الجرافيتي بتاعت المون، والماس الجرافيتي بتاعت الإيرث، والماس هتفضل زي ما هي، فتبقى 40 times 10 equal 400 نيوتن. If a force of 5 Newton acts on a static car to move it forward for a distance with uniform acceleration, then the value of friction force is. والله هبص عندي على الفراكشن فورس وهشوف الفاليوز اللي مطلوبة مني. أنا معايا دلوقتي 500 نيوتن بتأثر على الستاتيك كار، ومعنى ذلك إن الفي initial بتاعتها equal 0. تمام، اتحركت forward يعني اتحركت لقدام ومعاها uniform acceleration. طب في الحالة دي مادام uniform acceleration يبقى نرجع لقانون نيوتن الأول. تمام، واللي كان بيقول إن summation F equal 0. summation F equal 0 ده امتى؟ لما يكون الجسم static. طيب الجسم static بالنسبة لي وبتأثر عليه 500 نيوتن، يبقى المفروض الفراكشن هي كمان تساوي 500 نيوتن. ليه؟ عشان يبقى هما الاتنين بيساووا بعض وعكس الاتجاه، فيفضل الأوبجكت بتاعي static. Question number 4. Small rockets are used to change the velocity of satellites of one of these rockets. If one of these rockets acts on satellite of mass 7200 kilogram، يبقى أنا كده معايا الماس 7200 with pushing force of 3500 نيوتن، ومعانا نيوتن. Then the time interval that is required for rocket to act on satellite to increases its velocity by 0.63 meter per second. ماشي، يبقى انت هنا في الحالة دي انت مديني اول حاجة ايه البوينتس اللي عندي. انت مديني الماس M equal 7200، ومديني الفورس F equal 3500 نيوتن. بكده اقدر احسب منهم الاكسلريشن، فهقول ال A equal 3500 over 7200، بحيث ان الاكسلريشن equal
force over mass. ويبقى الزيرو هتطير مع الزيرو، تمام، تبقى متر per second square. ده أول حاجة. بعد كده عايز then the time interval that is required for the rocket to act on the satellite to increase its velocity by. طيب دي كده الدلتا V. يعني هو كده معايا بيقول لي إن دلتا V equal 0.63 meter per second. ومنها time equal acceleration أو آسف دلتا V over acceleration ومنها تبقى equal 0.63 times 72 over 35. يبقى احنا قسمناه على الاكسلريشن فقلبناه ونحسبها على الكالكيليتر. 0.63 times 72 over 35 هتبقى equal 1.296. number C. السؤال اللي عليه الدور number 5. Sand truck moves in highway under effect of constant force if the sand leaked gradually through a slot in the truck, then the truck's acceleration will. طيب في الحالة دي هو بيسأل على الاكسلريشن ولا بيسأل على الفيلوسيتي؟ دي كلمة السر في السؤال. السؤال هنا كان على الاكسلريشن، الفيلوسيتي بتاعتها هتبقى decreased، تمام، لكن الاكسلريشن نفسها هتبقى كونستانت. الاكسلريشن نفسها هتبقى ايه؟ كونستانت. ناخد بالنا من الحاجات البسيطة دي. The ratio between the acting force on a body and the mass of this body according to Newton's second law is. والله انت دلوقتي بتتكلم على الفورس، تمام، انت عايز الريشيو between الفورس والماس F over M هتبقى equal ايه؟ هتبقى equal acceleration. number B. The acting force on a body and its weight equalize when the body's acceleration is the freely fall acceleration. طيب امتى الويت والفورس يبقوا قد بعض؟ لما تبقى الاكسلريشن قد الاكسلريشن. يبقى انا عندي هنا البادي's acceleration المفروض تبقى equal للفري فول acceleration، تبقى equal to. number 8. The opposite figure shows a box that moves with constant. يبقى أنا عندي البوكس ده moves with constant velocity on a horizontal surface under the effect of two forces. Then the fraction force is. والله يبقى أنا عندي دلوقتي المفروض في 5 نيوتن الناحية دي و 3 نيوتن الناحية دي، يبقى المفروض النتيجة بتاعتهم تبقى 2 نيوتن، تبقى التوتال فورس بتاعتي 2 نيوتن الناحية دي. طب بما ان هو بيتحرك constant velocity، يعني كده المفروض الاوبجكت ستاتيك، وما دام ستاتيك يبقى الفراكشن equal الاكتنج فورس، فيبقى هنا الفراكشن هتكون equal to نيوتن. A bowler applies a constant net force of 100 newton on a 5 kilogram bowling ball over a time period of 1.5 second before he released the ball. If the ball starts from rest, so what will be its final velocity? يبقى احنا معانا دلوقتي الفورس equal 100 نيوتن، معانا الماس equal 5 كيلو جرام، ومنها
يبقى هقول والله أنا عندي الأكسلريشن equal force over mass، يعني هتبقى 100 over 5 تبقى 20 meter per second square. دي أول حاجة معانا. ومعانا بعد كده over time period 1.5 second، معانا التايم before he released the ball. تمام. if the ball starts from the wrist، عايز مننا ايه؟ what will be the final velocity، يبقى عايز مني ال v final ومعايا التايم. طب v final من قانون التايم يبقى equation number 1 تبقى v final equal at، وانا عندي ال a ب 20 وعندي التايم ب 1.5 يبقى 20 times 1.5 equal 30. Number 10. When a hot liquid evaporates inside a cup then. والله أنا عندي دلوقتي الليكويد بتاعي evaporates يعني المفروض في كمية من الليكويد بيحصل لها evaporation بتقل من الكب. يبقى في الحالة دي الماس أخبارها إيه؟ هتبقى decreases. طب لو الماس decreases هو الويت كان equal إيه؟ equal mass times acceleration أو free fall acceleration. يعني ما دام الماس decreased يبقى المفروض الويت هو كمان decreased، ويبقى كده choose number A. وبكده نبقى خلصنا اللي تشوز. ندخل على المسائل. Answer the following question. The following figure shows for masses that are connected with a thread of a negligible mass. يبقى أنا عندي دلوقتي الخيط أو الحبل ده الماس بتاعته negligible أهملناها. The masses are pulled over a fractional less surface by a horizontal force F. ومعانا ال horizontal force F. Arrange ascendingly the mass according to their acceleration. ناخد بالنا من حاجة مهمة جدا في حاجة زي كده. أنا عندي الماسس دي كلها مربوطة في خيط واحد وكلهم بيأثر عليهم فورس واحدة على الفراكشنال ليس سارفيس واحد. في الحالة دي الاكسلريشن بتبقى متساوية. يعني أنا عندي الماسس مختلفة والفورسز اللي يعني الفورس الكبيرة اللي عندي هتتقسم على الماسس اللي قدامي بحيث ان هي تبقى مختلفة من ماس للتانية، لكن في الاخر الاكسلريشن بتاعتهم هتبقى واحدة. وبالتالي يبقى A1 equal A2 equal A3 equal A4. يعني acceleration بتاعت ماس 1 equal acceleration بتاعت ماس 2 equal acceleration بتاعت ماس 3 equal acceleration بتاعت ماس 4. ومنها يبقى انا عايز دلوقتي اعمل ascending للماسس، يبقى عايز ارسم بالماسس، يبقى هقول M1 equal M2 equal M3 equal M4. ده من حيث الاكسلريشن. طيب the threads according to the tension force in each of them. طيب والله عايزني ارتبهم ascendingly على اساس التنشن فورس اللي عليهم. هقول والله انا عندي thread number 1 بيشد 10 كيلو جرام، يبقى الفورس اللي هتبقى عليه هتكون equal 10 كيلو جرام times الاكسلريشن بتاعتي، فهتبقى التنشن فورس هنا على تعتمد على 10 كيلو جرام هتبقى اكبر. طيب thread number 2 هلاقيه بيشد 3 كيلو جرام ومعاه 10 كيلو جرام لان هما الاتنين مربوطين مع بعض، فتبقى التنشن فورس بتاعت نمبر 2 اكبر من نمبر 1، وبالتالي برضو هتبقى تنشن فورس بتاعت thread number 3 bigger than thread number 2 and number 1 لانها بتشد ال 5 كيلو جرام وال 3 كيلو جرام وال 10 كيلو جرام. وتبقى عندي الاجابه هيكون المفروض اني برتب من الصغير للكبير ascendingly، وبالتالي يبقى T1 less than T2 less than T3. ملحوظة يا جماعة، السؤال ده عشان تيجوا بعد كده تسألوا على اليوتيوب أو في الكومنتات، السؤال ده
متجاوب في الانسر شيت غلط. السؤال ده متجاوب في الانسر شيت غلط، حاطط التنشن 1 equal تنشن 2 equal تنشن 3، ودي إجابة غلط، ومش أول مرة نلاقي غلطات في الانسر شيت، فبننبهكم عشان تبقوا واخدين بالكم، وتقدر ترجع للمدرس بتاعك وتستشيره. A football player of mass 85 kilogram is running with a velocity of 5 meters per second. If another player pulled him till he stops after covering a distance of 1.25 meter, calculate the average force that stops the player. والله يبقى أنا دلوقتي عايز الفورس اللي هي acting على البلاير. معايا الماس equal 85 كيلوغرام، معايا الفي initial equal 5 meter per second، معايا المفروض ان هو stopped يعني ال V final equal 0، ومعايا ال D equal 1.25 meter. من التلاتة دول اقدر احسب الاكسلريشن، وهقول acceleration equal V final square negative V initial square over 2D. ومنها ده كده من القانون التالت يا جماعة، ومنها تبقى الاكسلريشن equal 0 negative 5 over 1.25 هتبقى equal، هيبقى negative 5 هيصف times 2، فتايمز 2 هتبقى 2.5، فيبقى عندي negative 5 over 2.5 هتديني 2 meter negative 2 meter per second square. ومنها يبقى F equal M times A، فهتبقى equal 85 times 2 10 معانا ال 1 16 و 1 17 نيوتن، يبقى 1.17 نيوتن. وطبعا ما ننساش ان احنا هنضربها في نيجاتيف لانها in opposite direction، فهتبقى نيجاتيف 170 نيوتن. تمام. طيب النقطة اللي بتحير الكل، أنا المفروض هنا أحطها بالنيجاتيف ولا أحطها بالبوزيتيف؟ هقول لك والله السؤال كان على إيه؟ السؤال كان على الفورس اللي البلاير التاني أثر بيها على البلاير الأولاني، ساعتها أحطها بالبوزيتيف لأن كده اخترت الدايركشن بتاعه هو الأساس، ولا السؤال على الفورس اللي وقفت البلاير التاني؟ في الحالة دي يبقى الموشن بتاعت البلاير التاني هي الأساس، وتبقى الفورس بتاعتي بالنيجاتيف. The next graphs show the state of a group of bodies that have the same masses, and all the graphs are drawn by the same scale of drawing. يبقى أنا دلوقتي معايا كلهم نفس الماس. Which graph of the following graphs represents the state of the body that has the largest momentum؟ والله أنا دلوقتي لو عايز ال largest momentum، تمام، فالموضوع بسيط جدا. أنا عندي P equal mv، مادام ال m متساوية يبقى الأساس في الفيلوسيتي، فهقول ال P related direct مع ال v، ومنها كل ما كانت ال v أكبر كل ما كانت المومنتم أكبر. طب هنا أعرف المومنتم إزاي؟ هقول والله المفروض إن ال v هنا equal، هشوف العلاقات دي اللي هي السلوب بتاعي، لما أجي أحسبه هلاقيه دلتا دي أوفر دلتا تي اللي هو ال v، يبقى اللي هيكون معاه سلوب أكبر هيكون معاه فيلوسيتي أكبر، وبالتالي هيكون معاه مومنتم أكبر. طب السلوب هنا هنحسبه إزاي؟ لو نفتكر كان لما يبقى معايا الأنجلز كنا بنقول سلوب equal tan ثيتا، سلوب equal tan ثيتا.
ومادام السلوب equal tan سيتا يبقى في الحالة دي السيتا الأكبر هتكون هي السلوب أكبر، وتبقى نمبر 3 هي الأكبر بالنسبة لي عشان السيتا بتاعتها أكبر زاوية. نمبر 14 two equal forces act on two bodies of masses 1 kilogram and 5 kilogram. يبقى أنا عندي كده M1 equal 1 kilogram وعندي M2 equal 5 kilogram. Where the second mass acquire an acceleration of 20 meter per second square. يبقى أنا عندي دلوقتي acceleration A2 equal 20 meter per second square، والمفروض إن F1 equal F2 لأن هو قال لي two equal forces. عايز إيه؟ calculate the acceleration of the first mass. والله أنا عايز دلوقتي الفيرست mass، عايز الاكسلريشن بتاعتها، يعني أنت عايز A1. برجع للريليشن بتاعتي فبقول والله أنا عندي الفورس equal mass times acceleration، ومنها يبقى الماس والاكسلريشن الاتنين ريفيرس، ومادام ريفيرس زي ما كنا بنقول يبقى 1 over 2 equal 2 over 1، ومنها يبقى M1 over M2 هتبقى equal A2 over A1، ومنها M1 equal 1 M2 equal 5 تبقى equal A2 equal 20 A1 مجهول، وتبقى ال A1 cross multiplication هتبقى equal 20 times 5 over 1 هتساوي 100 meter per second square. Figure 1 shows 4 cases. In each of them there is a horizontal force that acts on the same mass and moves it from rest, while figure 2 represents the change in the horizontal velocity of the mass with the time. So match each graphical representation in figure 2 with the force that represents it in figure 1. If F2 equal F4 equal 2F1 equal 2F3. يبقى أنا دلوقتي باختصار لما أجي أبص عندي هلاقي والله أنا عندي الماسس الكبيرة والماسس الصغيرة، فباختصار هوحد الكل ب F. فهقول هنا هو بيقول لي ال F2 تمام دبل ال F1، ال F2 وال F4 دبل ال F1 وال F3. يبقى ال F1 هحسبها ب F، وال F3 هحسبها ب F، وال F2 هحسبها ب 2F، وال F4 هحسبها ب 2F، على أساس إن ال F2 equal 2F. لو اعتبرنا ال F1 ب F يبقى ال F2 equal 2F1 يعني equal 2F، وهكذا. وبكده أنا حددت مين القوة الكبيرة ومين القوة الصغيرة. ده أول حاجة. تاني حاجة بالنسبة للدايركشن، مين فيهم هيكون positive direction ومين فيهم negative direction. ساعتها يبقى أفهم من السؤال ده يتحل بطريقتين. أول حاجة F1 and مين تاني F2 is positive direction. لو كان عندي ال F1 وال F2 positive direction، في الحالة دي هتبقى الأخبار إيه؟ هقول والله ال F الكبيرة أنا عندي ال F related مع ال acceleration، يعني ال F لما تبقى كبيرة ال acceleration تبقى كبيرة.
يبقى بالتالي انا عندي ال F1 وال F2 بوزيتيف. مين فيهم الكبير؟ انا عندي 2F هي الكبيرة، ال F2 هي الكبيرة، يبقى ال F2 هنا هتبقى نمبر A. يبقى هقول عندي والله A B C D. اتفقنا ان 2F اللي هي ال F2 هي البوزيتيف دايركشن. تمام. طيب ومنها ال B هتبقى البوزيتيف دايركشن برضو، ولكن القوة الأقل اللي هي هتبقى في نفس الدايركشن بتاع اللي هي F1. واجي بعد كده عند السي هتبقى الاف القليلة بس بالنيجاتيف دايركشن اللي هي المفروض تبقى اف واحدة اللي هي اف 3. تمام. هنيجي بعد كده نمبر دي هتبقى الاف الكبيرة التانية اللي هي 2F اللي هي اف 4 النيجاتيف دايركشن. طيب الاختيار التاني F1 and F2 are آسف مش are negative direction. في الحالة دي والله هقول لك ماشي، أنا عندي في الحالة دي أصبح ال F1 ماشي وال F3 ال F1 آسف وال F2 بقوا هما النيجاتيف دايركشن، يعني هما اللي بقوا تحت، وبالتالي هعكس بقت ال F3 وال F4 هما البوزيتيف. طيب مين الصغيرة؟ ال F3 تبقى هي ال B. يبقى لو هقول هنا A B C D. مين الكبيرة اللي هتبقى في الفورس بتاعتي؟ هتبقى ال F4. تبقى ال F4 نمبر A. تبقى F4 نمبر A. تمام. طيب مين اللي اصغر منها في البوزيتيف دايركشن بتاعي؟ هتبقى ال F3. ماشي. نيجي بعد كده السي هتبقى ال F الصغيرة في النيجاتيف دايركشن هتبقى ال F1. الدي هتبقى الفورس الكبيرة في النيجاتيف دايركشن هتبقى ال F2. question number 16 بيقول لي the opposite graph shows the change of the acceleration with the change of the acting resultant force that acts on two different bodies. والله أنا عندي دلوقتي two bodies body A body B. تمام. ومديني relation between acceleration وال force، فيبقى عندي slope يبقى equal A over F، ومنها تبقى equal 1 over M. تبقى السلوب بتاعي A over F equal 1 over M. ليه؟ أصل الماس equal force over acceleration، فلما تبقى acceleration over mass يبقى في الحالة دي تبقى 1 over M. طيب كلام جميل. ايه المطلوب مني بعد كده؟ عايز احسب السلوب، فهقول والله سلوب A. تمام. اللي هو جراف A. هلاقي عندي ان هو هنا وصل ل 2. هختار اي 2 بوينتس، فببساطة هات هنا عشان تعمل اوفر 1، فعندك ال 1 هنا كانت جايبة مع ال 2، فيبقى السلوب equal 2 over 1 هتبقى equal 2. المفروض الكلام ده بيساوي 1 over M A، ومنها تبقى M A equal half كيلوغرام. ماشي. بنفس الطريقة أنا عايز سلوب B هتبقى equal بنفس الأسلوب. هاجي هنا على ال 1 فهلاقيها هنا 1 over 1، تبقى 1 over 1 equal 1، اللي هو المفروض تبقى equal 1 over M B، ومنها تبقى M B equal 1 كيلوغرام. عايز هو مني ايه بقى؟ calculate the ratio between the mass of body A and the mass of body B.
يبقى احنا عايزين الريشيو between mass A and mass B. يبقى والله ادي MA over MB هتبقى equal معاك كام؟ 1 over 2 over 1 1 over 2 over 1 هتبقى equal 1 over 2 هتبقى equal 1 over 2. آخر حاجة معانا في الإكزام an elephant pulls a wooden lump of mass 1 ton on a horizontal surface with a velocity that changes uniformly from 1 meter per second to 4 meter per second during 2 seconds. يبقى أنا معايا كده بالراحة، معايا الماس equal 1 ton اللي هي أحولها على طول تبقى equal 1000 كيلو جرام. معايا إيه تاني؟ velocity that changes uniformly from 1 meter per second يبقى v initial equal 1 meter per second، ومعايا v final equal 4 meter per second. الكلام ده حصل في 2 seconds يعني delta t equal 2 seconds. ومنها if the friction force between the lamp and the ground is 400 Newton يبقى F fraction equal 400 Newton. Calculate the horizontal component of the tension force in the rope. والله انت عايز مش التنشن فورس، لا انت عايز الكومبوننت بتاعها، الهوريزونتال كومبوننت بتاعها، اللي هو نقدر نقول الفورس اللي بتأثر على اللامب دي عشان تتحرك. تمام، مسهلها علينا خالص. هقول والله اول حاجه هحسبها معايا الاكسلريشن. acceleration equal هتبقى equal ايه؟ v final negative v initial over delta t، ومنها هتبقى equal 4 negative 1 over 2 تبقى 3 over 2 meter per second square. بعد ما حسبت الاكسلريشن يبقى الفورس acting on the body equal هقول والله mass times أو هنقول F total، التوتال فورس بتاعتي النهائية هتبقى equal 1000 times acceleration 3 over 2 تبقى equal 1500 نيوتن. طب دي كده الفورس اللي بتأثر أو التوتال فورس اللي أثرت على اللامب. طب هو التوتال فورسز اللي عندي إيه؟ أنا عندي two forces، واحدة اللي هي الكومبوننت بتاعت التنشن ودي عاملة ودي الاف تنشن، والتانية الفورس بتاعت الفراكشن ودي الاف فراكشن، ودي كانت ايكوال 400 نيوتن. الاتنين مع بعض لما اشتغلوا ادوني ال 1000 نيوتن 1500 نيوتن. يبقى في الحالة دي المفروض الريليشن بينهم ايه؟ الاف توتال ما بينهم ايه؟ اكيد هتبقى نيجاتيف. يعني انا المفروض الاف توتال بتاعتي تبقى ايكوال اف تنشن نيجاتيف اف فراكشن، ومنها يبقى ال 1500 equal F tension negative ال 400، ومنها يبقى F tension equal 1500 plus 400 تبقى equal
1900 نيوتن. وبكده نبقى خلصنا الموديل اكزام. اشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله، انتظروني بكرة بإذن الله تعالى مع حل السيركيولر موشن، حل أسئلة السيركيولر موشن. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.